بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. في الفيديو اللي معانا هنشوف عاجل التفاصيل الحالة الصحية للفنانة إلهام شاهين بعد نقلها للمستشفى. والله حبيبتي أنا عندي التهاب حاد في الأحبال الصوتية وعمال أعالج في صوتي، بس مش هقدر أقعد أتكلم في الندوة طول الوقت. الدكتور قال لي يعني ريحي صوتك على قد ما تقدري. أخبار كتير تم تداولها في الساعات الأخيرة بعد إلغاء الفنانة إلهام شاهين الندوة اللي كان من المفترض هتتعمل النهاردة الاثنين في قصر السينما. أقاويل كتير وحكايات كتير بين اللي قال إن إلهام لغت الندوة بسبب الهجوم الجماهيري الكبير، خاصة لما الجمهور عرف إن إلهام هتناقش قضية عمرها زي ما قالت، وهي مسرحية المومس الفاضلة اللي أصرت إلهام إنها تكمل في مشوارها وتعملها. ده اللي الناس أكدته، وجات أخبار بكده من وزارة الثقافة، رغم إن الصفحة الرسمية لقصر السينما والثقافة السينمائية على الفيسبوك أكدت بالفعل حاجة تانية، وهي إن الندوة اتلغت بسبب إصابة الفنانة إلهام شاهين بنزلة برد شديدة. وبعد بحث المتابعين ورواد السوشيال ميديا تم التأكد بالفعل من إصابة الفنانة المصرية بوعكة صحية شديدة تم على إثرها نقلها للمستشفى بعد التهاب حاد في أحبالها الصوتية نتيجة إصابتها بنزلة برد وفيروس غامض ضرب أحبالها الصوتية. إلهام شاهين زي ما سمعناها في بداية الفيديو بالكاد بتقدر تتكلم، ووضحت إن الدكاترة طمنوها إن اللي عندها مش كورونا ولكنه فيروس غامض بيضرب الأحبال الصوتية. وأكدت إلهام إن الأطباء نصحوها بالراحة التامة وتجنب الإرهاق والإعياء. وأكدت إلهام كمان إنها ما راحتش قصر السينما أصلا، ونفت الروايات اللي قالت إنها راحت قصر السينما وتم الاعتداء عليها من الجمهور، وبالتالي تم إلغاء الندوة. الجمهور اللي رافض فكرة تقديم مسرحية المومس الفاضلة، إلهام أكدت إنها كانت هتتكلم في الندوة اللي هيديرها الفنان تامر عبد المنعم رئيس قصور الثقافة أو قصور السينما عن حرية التعبير في الفن والضوابط اللي لازم تتحط قصاد الحرية دي. وكانت بالفعل هتتكلم عن المسرحية وعن إنها بتحكي قصة معبرة عن تعامل الناس مع الحقيقة والمظاهر، وإن الناس ملهاش غير الظاهر ومحدش بيكلف نفسه للبحث عن الحقيقة. نتمنى من حضراتكم الدعاء بالشفاء العاجل للفنانة إلهام شاهين ولكل مرضى العالم، وإن عام 2022 تكون سنة سعيدة بدون أمراض أو أوبئة. ويا ريت ما تنسوش اللايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل. ولحد ما أشوفكم في فيديو جديد، سلام عليكم.